السلام البنات، اليوم نكشفوا لكم واحد المحل ديال القفطان مغربي عمو ما يموت. هذا القفطان في 100% في الطز ديالو وفي الخدمة والجودة وال qualité. المحل كاين في مدينة انزكان. الله معايا ونوريكم شي لقطات في هذا الفيديو عند خويا حسن، علاش عنده شي حاجة مزيانه وال qualité في اي منتوج بحال الجلابه والقفطان، شي حاجة مزيانه كاينه هنا، كاينه النخوه وكاينه الجودة. ومرحبا بكم البنات. تتقلبي لاله على الاناقة والجمال، شي حاجة مزيانه. اييه لاله بيك انت يا لاله، جبت لك هذا المحل وتكشفي اي موديل، اي حاجة بغيتي لاله. بغيتي الاثواب، بغيتي القفطان، بغيتي الجلابه، كلشي تيديروا السي حسن، والجودة شي حاجة في 100%. يلا خليكم معايا باش نوريكم كلشي. حنا بالضبط كاينين في ساحة بن زران اللي معروفة بالقصريات جوهرة الجنوب. فهاد التحت كاينه فيه البورصة وصحراء مول. غطلع بهاد الطلعة ديالك بحال هكا. هنا خلينا قصرية ناصر، هنا اللي جا من الجرف المطرس. حنا حدا الجامع، ها هو الجامع هو هذا، والمحل ندورو على اليمين ديالنا. حنا نمشيو على اليمين، نمشيو لهاد الجهة هنا فين كاين المحل ديال السي حسن. حنا نمشيو نشدو direct. هاد الزنقة معروفة زنقه الحجامة، سولو على زنقه الحجامة، كاينو هنا بكري زنقه الحجامة. حنا باقي نمشيو direct. على اليمين كاينه قصريه الصفا ديال الذهيبيه، هي قصريه الصفا هي هادي، والمحل باقي نمشيو direct. باقي نمشيو direct. كاين هاد الحمام، واحد الحمام هنا قديم، واحد الحمام هنايا، سولوا على هاد الحمام ها هو كاين، هذا هو الحمام. باقي نمشيو باقي direct من زنقة المدارس لتحت، طلع direct الفوق. المحل ها هو وصلناه حدا فاش كاين.